أي حراك في أي دولة في العالم لا ينجح هذا الحراك إلا إذا اشتمل على جميع مكونات المجتمع. وبالتالي مشاركة المرأة في الحراك، والمرأة عنصر مهم جدا ومكون أساسي من مكونات المجتمع. لذلك سوف يذكر التاريخ في المستقبل أن الثورات العربية السلمية التي نجحت كان بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل إدخال عنصر جديد في هذا الحراك وهو العنصر النسائي. الأمثلة كثيرة على دور المرأة في العمل السياسي، وهذا عنصر جديد في الحراك الشعبي في الوطن العربي. وأنا في هذا المقام أستذكر شهيدات الكويت التي كتبنا أسماءهم بأحرف من نور، ولا زلنا نذكرهن ونذكر تضحياتهن. أذكر منهن على سبيل المثال لا على سبيل الحصر أسرار القبندي، وسناء الفودري، ووفاء العامر، وربيع الهطلاني، ونوير المطيري أصغر شهيدة، وأنعام العيدان. النساء على الرجال وما التذكير لاسم الشمس عيب، وما التأنيث لاسم الشمس عيب، ولا التذكير فخر للهلال. كذلك استذكر الدور الوطني اللي قاعد تقوم به جميع الأخوات سواء الموجودات الآن أو غير موجودات، لم يغبن عن الحراك، شاركا في الاعتصامات، وشاركا في الندوات، وشاركا في المسيرات، ولم ترهبهن السلطة بالملاحقات السياسية اللي قاعد يتعرضون لها. وأثبتوا أن المرأة الكويتية